السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير في احسن الاحوال يا ربي. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم اخبار المشاهير مع كريمة. الموت يفجع الصحفية فاطمة الزهراء ديال شوف تيفي. انا لله وانا اليه راجعون. خليكم معايا من الاول ديال الفيديو حتى الاخير باش تعرفوا شكون اللي توفى ليها. فالموت هاد الايام كترات موت الفجأة، فالله يغفر لجميع الأموات والله يرحمهم والله يصبر أهاليهم جميعا. فالأخت فاطمة الزهراء توفى لها الزوج ديال الأخت ديالها، الله يصبرها من هاد المنبر. فكاينين بزاف ديال التعاليق الإيجابيين اللي كلهم كيعزيوها. فالحمد لله نشرات شوف تيفي على الصفحة الرسمية ديالها، كتبت فيها وفاة زوج أخت فاطمة الزهراء صحفية شوف تيفي الشهيرة. طاقم شوف تيفي بكل مكوناته يقدم تعازيه الحارة لعائلة زميلتنا العزيزة، إنا لله وإنا إليه راجعون. ورافقوه بصورة حزينة لفاطمة الزهراء وبكتابة أخرى أو صورة بها كتابة: إنا لله وإنا إليه راجعون، البقاء لله، يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية.